باش نقول لك بعجاله، هي وقت اللي صارت اللطخه ولا اللطخات السابقه للنادي الافريقي، وقت اللي كان فما رئيس سابق للنادي الافريقي، نهار اللطخه نتاع الكلوب افريكان مشى تبرع لاتحاد كارتاج ب5 مليارات وما تبرعش بها للنادي الافريقي. السيد هذا المفروض كان اليوم كان ينجم يحل هالازمه هذه، لكن لما تنتفي المصلحه الشخصيه تغيب حب الجمعيه. وهنا ناكد كلام سي عبد الوهاب انه بالنسبه للافريقي اذا فما كبير واحد راهو جمهوره ما فماش حاجه اسمها كبير. اي سورتو خلينا نقولوا بعد ما توفاو زوز من الكبار نتاع النادي في على الفتره القصيره معناها اللي تعدات واللي خسرهم النادي. اليوم فماش شكون يدعم، شكون اللي يقدم للنادي. اليوم يعيش في ازمه. ممكن اللي يحسب الرئيس النادي حاليا انه كما قلتوا الجرأة والشجاعة انه اخذاه في الفترة هذه، لكن وقت اللي اخذاه كما نقولوا بوعود من الرؤساء السابقين انهم باش يكونوا في داره باش يدعموه. إبان اول ما اخذاه حطوه في فيترينا باش يتحمل هو الضرب في وجهه وكلها واخذت التالي. والله العظيم معناتها انا ممكن خوش نعطي كلمة للشكري، اما بصراحة مسكين يوسف العلمي والله معناتها، خاطر انا ما نعرف حتى الراجل وصل لمرض معناتها، وصل اعطاه من وقته، من وقت عائلته، اعطاه من ماله زاد، من ماله راهو باع. نعطيكم تحب نعطي ما نعرفش هي حاجات شخصيه، ما باع من ممتلكاته السيد معناتها باش يمشي النادي الافريقي ومن بعد يمشي للجماهير في الاستاد اللي من حقهم زاد. راني والله العظيم لا لوم على جماهير النادي الافريقي اللي اليوم حتى تسب الهيئه، من حقها تقول لك انا خاطر ما يعرفوش الحيثيات وما يعرفوش الداخل. لكن فما ناس ما تحكيش، فما اي ما انت اليوم يوسف كان يخرج يقول شنو عمل له لي ساكريفيس اللي عملهم ولا الهيئه اللي معاه معناتها شنو اللي عملوا لي ساكريفيس، ممكن يتبدل الديسكور حتى نتاع الجماهير. لكن ممكن ديما انا حتى لومي على الهيئه دي اللي فما مونك دي كوميونيكاسيون.